السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة أقدم لكم وجبة جميلة سريعة وسهلة وبسيطة وما بتاخدش وقت معاكي في التحضير. هقدم لكم السجق البلدي. السجق البلدي من أجمل الأكلات السريعة اللي ممكن تجيبيها من بره، بس طبعا احنا حابين ان احنا نعمل الأكلة دي في البيت وتبقى بنفس الجودة اللي بنجيبها من بره. عندي هنا نص كيلو من السجق البلدي، وعندي طماطميتين مقطعاهم زي السلطة، ونص قرن شطة بس ده حامي. انا حاطه نص قرن بس عشان هو حامي. لو انتي الشطة اللي عندك مش حامية او فلفل رومي تمام ممكن تحطي قرن كامل. سهلة، مكوناتها سهلة. عايزة كمان فصين توم صغيرين وحبة ملح وفلفل وكمون وكده تمام، انا مش محتاجة اي حاجة تاني. هنا النص كيلو السجق دوت انا جايباه من عند الجزار. طبعا هو عند الجزار وفي منه مجمد، بس هنا اللي هو من عند الجزار بيبقى افضل طبعا. وهنا الطماطميتين دول هعملهم معاهم وخلاص كده تمام اوي. طبعا هنبدأ الفيديو على طول. بس قبل ما ابدأ الفيديو انا عايزاكي تحت تنزلي تعملي لايك وتشتركي في القناة لو انتي مش مشتركة عندي، وفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. هنبدأ مع بعض الفيديو وتابعوني للآخر، وانتوا هتعجبكم الطريقة. لو عجبتكم طريقتي ابعتولي تحت في الكومنتات. هنا طاسة اهيت حطيتها على النار ولعت عليها. هستنى اول ما الزيت ينقدح وهنزل بيها بالنص السجق. انا هنزل بيها عشان خاطر الزيت ما يبقاش حامي معايا قوي. هستنى لما يبقى حامي قوي. طبعا انا هشوح السجق ده لغايه ما يحمر من كل الجوانب، يعني هفضل اقلب فيه لغايه ما يحمر من كل الجوانب، بس انا مش هقلبه على طول علشان ما يتقطعش مني. انا بس هحركه بس كده عشان اول ما الاقيه بدا يحمر من الجنب ده هقلبه على الجنب التاني. وبدأ يحمر معايا اهو. جربوا معايا الطريقه دي، والطريقه دي هتعجبكم جدا. طعمه بصراحه بيبقى جميل بيها قوي.
كده كان في واحده معايا طويله انا قسمتها بقى دلوقتي، بس ما كانش ينفع ان انا اقسمها في الاول، لان لو كنت قسمتها في الاول كانت هتخرج من السجق وكان هيبقى شكلها مش حلو. انما لما تستني ان هو يبدا يستوي كده تقدري تقطعيه زي ما انت عايزه. بس احنا عشان خاطر احنا بنحبه سليم كده ممكن تقطعيه حتت، في ناس بتقطعه حتت صغيره كده، بس اهم حاجه تقطعيه بعد ما يستوي. طب انا دلوقتي مش حابه ان انا اقطعه، انا ممكن اعمله عشان بياخد مكان في الرغيف كده لوحده، يعني هي الواحده بتاخد في الرغيف. في ناس بتحب تقطعه، لو حابه تقطعيه حبه مش حابه براحتك، بس هو كده بيبقى جميل جدا. كده خلاص كله اتحمر معايا اهو، هركنه كله في جنب، يعني انا هركنه كده في جنب. وابدا هنا اقطع فصين الثوم، فصين صغيرين يعني مش كتير، انا ما بحبش الثوم كتير في الاكل، بس انت لو حابه تحطي تكتري الثوم براحتك. اول ما فصين الثوم يحمروا معايا هنزل بالطماطم عليهم. برضو هراعي ان النار شغاله على السجق، برضو اقلبه عشان ما يتحرقش من جنب وجنب، خد بالي منه. هنا فصين الثوم احمروا معايا، احمروا اهو، هنزل بالطماطم والفلفل في جنب برضو. هنزل عليهم بفلفل وكمون، وهنزل على الطماطم برضو بملح قليل، لان السجق بيبقى جاي يعني الملح بتاعه مظبوط، فعشان ما يبقاش حادق مني قوي هحط ملح قليل خالص. ولو لقيت ان هو دلع ابقى اظبط الملح براحتي بقى، بس انا مش هكتر ملح عشان الطماطم ما تعملش حموضه يعني. عشان الحموضه بقى حبه سكر بسيطه خالص على الطماطم، انا مش مكتره، شعريه صغيره كده فوق. اول ما الطماطم تدبل معايا خالص هبدا ان انا اجيب عليها السجق كده واقلبه كله في بعض. انا مش عايزه الطماطم تنشف خالص عشان برضو السجق يشرب شويه من الصوص بتاع الطماطم ده، فانا مش هخليها تنشف خالص، هقلب معاها السجق بقى. كده بقى ههدي عليه النار خالص واسيبه يستوي مع نفسه. كده انا هديت النار خلاص، هسيبه كده بقى ايه يكمل تسويه، هو يعتبر خلاص كده تمام استوى، بس بيبقى الجلده اللي هي بره ديت شاده شويه، لما بسيبه في الطماطم يشرب من الطماطم والجلده اللي هو في بره ديت تستوي خلاص هطفي عليه. انا وطيت عليه خالص اهو، كل ما تكون النار هاديه كل ما تسوي الجلده الخارجيه دي، وانا هقلبه برده كل شويه كده، هقلبه لغايه ما ايه ما احس ان الطماطم بدا ان هو يشرب من الطماطم وينشف معايا. هنا هو استوى معايا خلاص كده تمام قوي، انا هكتفي بيه كده خلاص كده استوى معايا. هنجرب واحده عشان اشوف استوى ولا لا، والجلده اللي بره دي استوت ولا لا. اهي بصوا
خلاص كده تمام، كده اعرف ان هو استوى معايا وبقى تمام قوي. هطفي عليه بقى واجي لكم عشان اقدمه. وبكده اكون خلصت فيديو النهارده. سجق البلدي طعمه جميل جدا، الطريقه دي هتعجبك، سهله وبسيطه وسريعه في نفس الوقت. وكمان انا هنا حطيت السجق اهوت غرفته في السرفيز، ومعاه خيار وجزر وبطاطس محمره. وهنا برضو عملته سندوتشات، ولو حابه تاكليه برضو مع عيش بلدي ماشي، بس انا عشان معايا اطفال احنا ناكل عيش بلدي والاطفال هياكلوا الفينو. وادي الصوص بتاعه في الطبق ورا اهوت. لو انت حابه برضو تغمسي منه بيبقى طعمه جميل جدا. وفي نهايه الحلقه لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك واشتركوا في القناه لو انتم مش مشتركين عندي، وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.